طبعا السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم حبايب قلبي؟ ان شاء الله زينين. انا ال TikToker الوحيد اللي انا جاي افتح بثوث وما جاي القى ناس تجي تدخل البث مالتي، بسبب ان انا العب 20 frame وشخص افتح بث اسولف ويا المتابعين وارد عليهم بالتعليقات، يجي عالم تكتب لي زاء باء وتفشر علي، تغلط على شنو يا حبيبي؟ وين كنت ما اكون حضرك تقول ليش حضرتني وليش كتبت تدخل بالبوبجي؟ انت الصوج منك مو صوج مني يا حبيبي. ليش تجي تغلط بالبث المباشر؟ ما عاجبك بثي اقلب لفوق، اكو بثوث احسن من عندي واشرف مني، ما بيها شي. ترى انا رجال افتح بث للونسة، اونس متابعيني، يحب يجي يسولف وياي هلا بي، يحب يتعرف هلا بي، يحب نلعب سوا انا يا اهلا وسهلا. يجيني يقول لي تلعب room وانت bot وانت مدري شنو، هاي السوالف اصلا نسيتها وانتهت وسالفة شلتها من بالي، لو تكتب بيها للصبح لو تكتب 1000 تعليق ما ارد عليك وما ادري شنو. خوش لو لا؟ واتمنى راح اخليكم هنا الصورة مال قناتي مالت اليوتيوب، اريدكم توصلون بيها 1000 مشترك، وحسابي مال التيك توك انشروه بكل مكان، بالانستغرام بالفيسبوك بالتيك توك، كل برامج التواصل الاجتماعي. يحبني واللي يحترمني ينشر حساب، لان ما بقى شي وادخل 10K. فيديو اروح لكم فرحوني، ما بقى شي، يعني صار لي سنوات اعاني بس اريد ادخل 10K. كل يوم تجيني متابعين 50 60 شخص، ارقام يلغون المتابعة. شنو السبب يا حبيبي يا متابع يا وردة؟ شنو السبب تلغي المتابعة مالتي؟ والله يجي يقول لي تلعب room، ماكو room يخليه يلغي المتابعة، ماكو شعبية يلغي المتابعة، ماكو شدات يلغي المتابعة، ماكو تفاعل ادخل ببثي اجلس دور دورتين حتى ما يرد علي وما يسلم علي. يعني شنو يا حبيبي متعب نفسك وقاهر روحك؟ انت فاتح بث مباشر ومطينا mute، على شنو؟ ما مجبور تفتح بث مباشر والله.